السلام عليكم، اهلا بيكم في حلقه جديده. فيديو النهارده هنفتح التيك توك وهنتفرج على الفيديوهات وهنعلق عليها. يلا بينا نبدا. مصر ام الدنيا. ده مانجا، لو عايز تاكل مانجا صح، مانجا هيعمل معاك الصح. تعرف تعمل الحركه دي؟ تعرف لا تعملها؟ ما اعرفش يا اسطى. رحت محل موبايلات. لا ده انا كنت اتابعه زمان قوي. ازيكم يا كان فنزات اسمه عاملين كابو ايه؟ مصر تعالوا تقريبا. كان اسمه كابو مصر تقريبا. كنت اتابعه واخته، كان فيديوهاته معديه الملايين زمان. ماما عامله لنا 2019. غدا ايه النهارده؟ ماما ايه يا ولد؟ انت عامله لنا غدا ايه يعني النهارده؟ هعمل ايه يعني؟ ايه ده انت بتصور بحب فنزاتي؟ بنتي طلعت حامل من المدرسة الله اكبر. إنها المخدرات. ارسم شيشه بتشد انسان. يا جدعان الواد ده بحبه قوي يا جدعان. انا متابعه كمان. رسمه جامد الصراحه. اوبا. شيشه بتشد انسان. بتشد من دقنه. نفسي اشوف ولاده هياخدوا ايه في اللانش بوكس. انا عندي 19 سنه، ايه اللي هيخليني افكر اعمل ايه لاولادي في لانش عنده بوكس؟ كام؟ 19 سنه. ثانية نقرا التعليقات. 19 سنة ضوئية. ده كسر ال30. ماما ما كانتش بتعمل لي غير. يا بخت الواد اللي هياخد السندوتشات من ابني. 19 سنة استرليني. طب انت قد يا عمو. حرفيا ما يبانش عليه ان هو 19 سنة. بس هنشوف الوصفة اللي هيعملها. نفسي اعرف ايه الحاجات اللي بيحطها دي. يعني الخضار اللي قطعه ده انا عارفه عادي. ودي فراخ برضه. ايه بقى الحاجات دي؟ ايه ده حاطط عليها بصل اخضر؟ بصل اخضر. هعمل لهم كوريان فرايد تشيكن سلايدرز، وللدرينك هديهم ياكولت عشان يشربوها. ده انجليزي دي يا مرسي. بعد ما يروحوا المدرسه اشربه انا بالطريقه اللي انا بحبها. انت تحس ان هو عايش في الصين مش في مصر. وبس كده. شعب طيب بطبعه ويمجد اي فرعون سواء محلي او اجنبي. حاجه غريبه فعلا في مصر. اي سواق يبقى جايب عربيه جديده ولا اي حاجه تلاقيه حاطط لك 3 صور بالظبط. يا اما صوره صدام حسين، يا اما صوره الشيخ الشعراوي، يا اما صوره واحده بتبص لك من تحت الطرحه. يا أصحاب الأنشطة التجارية. ايه دي مرات عصام صاصا. اقلب. اللهم ارزق زوجي وافتح عليه كل أبواب الرزق. جسم رجب ده بيموتني ضحك. قول اشبك الشبك يا محمد، اشبك الشبك يا محمد، اشبك الشبك يا محمد. الغالي أنا عندي خيار. امسكها سلك أمورك. اكبر عذاب للانسان ذكرياته. في عادي. يقوم الجيار بتخصيب مادة الجياريتش اتش 3 للقضاء على ترسانة فارس العصر. انا ابيض. سؤال واحد بس، هو الفيديو جامد وكل حاجة، ليه الجيار لابس نضارتين؟ تجربة نجحت ولا يا جيار؟ مهم يا عزيزي انك تعرف ان الطريق طويل وصعب، لكنه مش اصعب من انك تبقى محبوس جوه سجن ثاني. جوه دماغك باسوار عاليه. انا زميلي قررنا نفتح قناة يوتيوب بصفحتنا ولزقنا الحيطة ورق جرانين وتتجاوز مشاكلك وعملنا اللوجو
مهم يا عزيزي وعملنا البانر. طريق طويل وصعب، لكنه مش اصعب وعملنا من إنك بانر تبقى محبوس اليوتيوب. جوه سجن جوه دماغك بأصوات اشترينا عالية مايك. من الخوف والرعب. عايش يا اسطى. مهم يا عزيزي انك تعرف ان الطريق طويل وصعب، لكنه القناة مش خصصناها اصعب في من إيه؟ انك تبقى محبوس جوه سجن جوه دماغك بأصوات عالية من القناة خصصناها. الخوف والرعب. هتحتاج مساعدة، ده اكيد. القناة يا عم، القناة خصصناها نتكلم عن شخصيات تاريخية ومعارك تاريخية لا زالت تذكر لليوم. اكتب لنا في التعليقات شخصية أو معركة نبدأ بها القناة. ادعمونا يا جدعان. مهم يا عزيزي النهارده يعني تنسوش تعملوا لايك ومتابعة. نفذ كلام أمير عيد يعطيك بالظبط. العافيه. صبحك الله بالخير. العصافير بقى جاية تصوصو دلوقتي. شلونك يا شيخ؟ طيب شكلك مرتاح، الله يطول لي عمرك. الحمد لله. الله تعمل يحفظك. ايه؟ عمي يصير اسالك سؤال؟ ايه تفضل. كم اكثر مبلغ صرفته بحياتك؟ اكثر مبلغ منو معايا؟ اي بس ليش تسال؟ سؤال الحلقه. يعني في حدود طال عمرك 160 180 الف. حق شنو؟ باني بيت لولد. لو سمعت المزيكا دي اعتبرني ولدك. اعتبرني ولدك، طيح حظي. تكفى عمي. اي ولدي. دادي. انت مالك؟ بيتكم بالحرب. عمي اديع ولا لا؟ حق وين تذيع؟ حق السوشيال ميديا، الله يطول لي عمرك. ذيع. عسى عمرك طويل. عمي ربحت معاي رقم امريكي من برنامج منو معاي. انت شيء مؤخر عنك. من أقوى الفيلسوف الروماني جايارستو. عندما تنزل من السلم بسرعة عندما تنزل من السلم لا تنزل بسرعة ولا تنزل ببطء. إنما انزل يا مدلع. عايزين رز وبطيخ. ليه بيحطوا يا جدعان بصل أخضر على أكل؟ البصل الأخضر ده مع أكل واحدة بس، مع الرنجة والفسيخ يا إما مع الفول الصبح. ده زنجبيل، ده بصل عارفه. اتحدى بعد نعرف كام حاجة من الوصفة دي. تمام، دي معرفهاش، شكلها جبنة. مية، حط الجبنة في المية. زيت، لحمة. ايه ده؟ ده حبهان ولا ده ايه ده؟ ورد ده اللي بيتحط على القهوة صح؟ تمام. دي صلصة ايه؟ دي شطة، انما اللي اتحطت قبلها دي معرفهاش. حط اللحمة. تمام، حط مية، حط الجبنة عليها، حط البصل الأخضر. ايه دي بقى؟ انا لو دي اتقدمت لي مستحيل اكلها. ازاي في نقط سنه اتعلمت ازاي في 3 سنين؟ الشباب بتاعت الصيدليات يا كله امتحن يشيل هم من نتيجة أولى إعدادي. أنا ماشي. ممكن واحد ممكن واحد رقبته سداد. يب. ايه ده رقبته سدادة حرفيا. لسه زي ما انا. ايمن ولا عضو ينفع كده؟ اللي انا لسه جايبه ده. عليكم السلام. ثواني يا باشا اقفل السكرينه دي وابقى معاك حالا. عليكم السلام. امرني. دول بتاع التليفونات لما اروح له. عيوني يا باشا. بسم الله. تشرب ايه الاول؟ باشا العادي دي مفتوح يا باشا. المسامير ما ياخدوش يا باشا. العادي دي مغير الشاشه يا باشا. انا عارف العادي دي يا باشا. ده انا لما اروح ابيع تليفون. مين نصاب يبقى لك العاده دي؟ مستحيل يكون من عندي. ازاي؟ ما ينفعش حد من عندي يطلع حاجه زي كده. وريني الفاتوره يا باشا. من عندي فعلا. ينفع كده يا ايمن؟ احكي لكم موقف. قبل كده كنت رايح ابيع تليفون غالي قوي يعني من شركه سامسونج. غالي قوي، معدي ال 25,000 واس 23. رحت ابيعه، بوريه المحل التليفون ما اتفتحش ولا اتلمس. بوريه له، بيقول لي كام؟ بيقول لي 5000 جنيه. بقول له ايه ده؟ بيقول لي التليفون ب 5000 جنيه. بقول له ايه؟ بيقول لي معاك العلبه والحاجه. قلت له اه معايا العلبه والحاجه. بيقول لي خلاص كده ب7. قلت له انا لو سرق التليفون وجايبه بمال حرام وقتل حد بيه وسرق منه التليفون مش هتاخده بالسعر ده. قال لي لا والله ده مستعمل. عارف ايه؟ انا حتى يوم ما يبقى مستعمل ويوم ما يبقى ميت خالص هيبقى 15,000 جنيه. كان هو يقول لي ايه؟ 7000 جنيه.
شكرا لك ولأمثالك. قابلت الشباب دي في أمريكا، تعالوا شوفوا صورتهم صورتهم ازاي وايه اللي حصل بعد كده. استنى يا عم. هنا كنت بتكلم معاهم بشوف منين طلعوا من أمريكا البلد. هنا اتصدمت لما عرفت انهم ساكنين جنبي في عزبة واشنطن. هنا كنت بقول له عايز سيشن ليا، اتفاجئت بس وافق طبعا. هنا كنت بقول لهم على الوضعية. طبعا احسن شت امريكا ما بيهزروش. قريتهم السر اللي دي احسن صور خدناها في امريكا كلها وربنا. ده كان بيقول جامده والله، الله ينور عليه. هنا اداني دول وقال لي معلش دول كام دولار اللي معايا، لو كده تعالى معايا على اخر الشارع اسحب من المكنه واجيلك. قلت له روح يا اخويا ربنا يسترها. قول واحد اثنين ثلاثة. بابروني. بابروني يا طراد يا الفان يا الكرة الأرضية. شو هذا؟ هيعمل لها بابروني ولا ايه دي؟ حلوك انت جايب عيال تلعبينهم؟ اي والله لعب. لعب خدودك. لا لعب نفسك انت ما يبي لك تكميل. تخليه يعمل لها بابروني. شنو ليش مربي شعرك شريف؟ خانين. هو ليه ضربه ولا غلطة؟ الابتعاد عن صغار العقول لا علاقة له بالغرور، فهناك فرق كبيرة بين الترفه والتجيز. الدكتور تامر الجيار. من كتر جدعنة الدحيح بيعلمنا الرأس. وبعدين هنطلع الموس شمال. انا بشاشوه. ايوه وبعدين بقى ايه؟ تعلمها يا جدعان. لما تروح بيت جدك الليلة كلها مخصمة عليه. أكتر حاجة ترو شفتها النهاردة. حاسس لما بنعمل سناك مش بنولع النار. كومنت الساعة دلوقتي 5 الفجر، فخلونا نعمل سناك من غير ما نولع النار. اول حاجه شويه جوتشي عنب، شويه مكعبات ريد تشيدر، شويه لوز عشان يماتش أنا عارف العنب بس. كيوب. انتوا اكيد مش هتاكلوا الكلام ده لوحديه، فخليني اوريكم انا باكله ازاي. اي بلاك ترافل شيبس انتوا بتحبوه this is my favorite kind. وعلى الشيبس هتحطوا شويه فريش. الغاية تبرر الوسيلة. خليك ميكافيلي. عارف ميكافيلي؟ لا جامد يا اسطى. لا جامد. انا اتوقع انت طول عمرك ما راح تتزوجين. شنو؟ طول عمرك ما راح تتزوجين. ليش يبا؟ لما تصندل يدق على ابوه. شفت الفيديو ده؟ العلاقه الحلوه اللي بينهم. سيب ايدي يا عبد الله. بابا سيب ايدي يا عبد الله يا مكرم. تدفع لي الحساب يا ست. حساب اندفع من زمان. قول والله. والله اندفع. لازم اغمض عينك. لازم. تم سلب الغنائم من إحدى كروت أبها. شحاتين جامعة القاهرة ليهم حق اسمه بيوزعوا منستر يا اسطى. عارف الواحدة بكام؟ يحسبوا مسبح. يمكن قبل 6 سنة. ايوه خليك كده امسك. يا رجال الشعب المصري طيبين، كل ما امر من عند محل خضار يعطوني موز. ونعم فيكم يا اهل مصر. شفتوا يا جدعان الموضوع بتاع المشكلة بتاعت مستر محمد صلاح وصاحب السنتر بلزة؟ يا عم ابو لهب انا صحيت. سيد سادات قريش
انت سقطت بالثلث يا اسطى، استاذ زي مش شايفك كده، هو اعمى ولا ايه؟ ابو لهب. طمني يا رجاله، مش هنخليهم يعملوا حاجه. عاش يا اسطى. الامتحان كان عامل ايه؟ الامتحان كان عامل ايه؟ الامتحان كان عامل ايه؟ كنا نعرف الامتحان كان عامل ايه؟ محدش بقى عايز يتصور. الامتحان كان عامل ايه؟ صعب سهل؟ انت حاطط ايدك في جيبك علشان سقعنا عادي. صاحبك اللي متابع على فيديوهات لغة الجسد في التيك توك مستغرب انت ليه بتشعر بالقلق من رسالتك كبدة. خلاص بقى. واحد من المتابعين المصريين القرود احتل في مصر. سيزر الجزء الرابع يبقى في مصر يا رجالة خلاص. اسمه العتبة. ما قصر ولد عاد النهارده. ايوه همبكة. والله حرام اللي بيحصل في اسرائيل ده. انا بطالب السيد دونالد ترامب يستقبل 5 مليون لاجئ لحين اعمار. صح والله، ما عنده حق. اشمعنى بس الغزاويين الدول تستقبلهم زي مصر واردن، وامريكا مش عايزه تستقبل الاسرائيليين؟ المشهد اللي هعمله يوم النتيجه تطلع. لا يا جدعان، ربنا يكون في عونها يا جدعان. تلاقيها سقطت ولا حاجه، بس مفيش حاجه تستاهل يعني كل الاهات دي يا جدعان. ده اللي هيعلي التنسيق ويودينا في ده. حصل 100%. ده شفت واحد لابس اللبس ده يعرف ان ده اللي هيعلي التنسيق. ما تنسوش اللايك والاشتراك وكومنت حلو تقولوا لي اعمل فيديو عن ايه المره الجايه. وبس كده، مع السلامه.